كنت خرجت من جامعة الملك عبد العزيز إدارة أعمال. بدأت أكبر البزنس، أخذ كميات، صرت خلاص علاقتي صارت تكبر مع الشركات، صاروا يعرفوني، صرت أخذ كميات كبيرة. كنت أبيع جملة مثلا على النيجيريين يجون الجملة باب مكة، وعلى يمنيين يأخذوا كمية زي الفيتامينات كلها، وهذا الشاب الجمل الكميات. فكان حتى نسعرهم اليمني ما يعرفوا بعضهم، حقين يجوك حقين حق الياس يقول لك أخ أبغى أدوية، نعرف حاجات الأدوية اللي يجون عمر قبلها، نكتب له كيف يبيع وكيف هذا الفيتامينات والأشياء الصناعية تمشي في اليمن عشان يروح يرجع بسرعة. كان يجيبوا الفلوس في الكيس. طيب سر الفترة هذه، سر يعني اكتشفت إنه بيع الأدوية هو الأهم ولا الكماليات اللي مع الأدوية هي الأهم؟ لا حطينا بدأ وسعت المحلات، بدأ يحط كماليات وشامبوهات وتجميل وأشياء، وصار العدد الأصناف أكبر. طبعا أول مرحلة كانت المساحات 250 متر 300 متر. طيب بدينا في الجمل ليش كنت أخذ كميات؟ عشان تزيد الربحية عند المحلاتي والباقي أبيعه برا، لأن ما استهلك الكمية هذه. صرت ما شاء الله عندي الملكة وأسباب الله ثم الميدان، يعني دائما في الميدان الفروع أختار أنا الناس. كنت أنا مسكوش الأوبريشن وإدارة وكثر موظفين عندي طبعا. صار من كان 7 أنفار صار تقريبا 100 نفر، وصار الكميات جي الأدوية كبير، صار خلاص عرف اسمه، صار النادي يقول لك معروف أعطيه ولا يهمك. بديت أحس بالتعب والضغط، وتعرف فردية كانت المؤسسات الفردية أقول له صار على شيء أملاك الناس، حقوق الناس، كنت أنا أهتم بحق الناس أشكل من حقي في التزام في المبالغ. كانت بدأت المبالغ تكبر، وهذا فحسيت عيال صغار، قلت أقول لك لازم أحول شركة. بديت أدور الشريك، قابلونا طبعا، كنت أنا بنفسي أروح أقابلهم، يعني ما تقول إنه مثلا تيم وهذا، صار عندي مدير مال وهذا، بس كنت أنا مسيطر. سقالة رحت الإمارات قابلتهم، أحمد فتيح هذا حق الذهب وجاء وحاول يدخلني في المركز الطبي، باناج، كل حقين شركاتي ويبغى يدخلوا معي شراكة. وبعدين في الأخير اتفقت مع سيتكو، وجدت هذول الأشخاص اللي نحن نكبر البزنس ونحول للشركة. وجلست معهم، حسيت الجماعة ذولا نفس الرؤية والتكبير البزنس يهمهم والتوسع. قلت هذول لنا أهداف طموحة كبيرة. اتفقنا معهم، حولنا الشركة. إيش صار عندهم؟ بدينا نحول شركة سيتكو هم بن محفوظ. محفوظ ايوه، كان أيام فيه محمد بن سالم وخالد كل توفى الله يرحمه. بدينا إيش صار العمل تغير، صار المنظومة بدل مؤسسة فردية، حتى كان الناس موظفين عاديين ورواتب معقول، صار يجيب الناس على مستوى أعلى، مدراء، رئيس تنفيذي، ماركتينج، الأوبريشن. بديت خلاص أتوسع وأكبر المحلات على 400. صرت عندي الخبرة والملكة إني أعرف أختار الموقع، حتى كنت الموقع بنفسي أختاره، حتى أروح منطقة المملكة مثلا أرسل الناس قد درستهم يختارون، بس لازم أطلع أشوفها. حتى وأنا ماشي في الخط أقول لهم هذا السوبر ماركت يطلعون بتقبيل، حتى أعرف إنه غالي، بس السرعة أبغى أفتح محلات. بدينا إيش صار عندي يوم داخل سيتكو؟ بدينا نأخذ موظفين أعلى مستوى، خبرات، مدراء. الربحية طوالي نزلت 50%. ارتفعت المصروفات. ارتفعت المصروفات والفعل صغير 120.